واش خبارك بلا كاينين شي مدن في العالم اللي السما اللي فوق منها ما كتنزلش منها غير الشتاء، ولكن كينزل منها الدم، الحوت ولا حتى طرف ديال اللحم؟ هادشي ماشي غير خرافات، انما ظواهر اللي توثقات في التاريخ، هضرات عليها الصحافه وبحثوا فيها العلماء باش يلقاو لها تفسير. الفضوليات في هذا الفيديو غادي تكتشفوا معايا 5 ديال اغرب الامطار اللي عرفها التاريخ، كل وحده منهم عندها قصه في شكل. وخليك حتى لتالي الفيديو باش تكتشف واحد النوع ديال الشتاء اللي ما غيطيحلكش على البال. واجدين؟ يلا تبعوني. غادي نبداو بواحد القصه اللي كتوقع تقريبا كل سنه من هذه 2 ديال القرون. مدينه كامله كتسنى كل عام باش السما تجيب لهم الحوت اللي غادي ياكلوه. في واحد المدينه صغيره اللي كاينه في الهندوراس واللي سميتها يورو، كتوقع واحد الحاجه في شكل ملي كيدوز الصيف وكتجي داك العواصف اللي مجهده، كيخرجوا الناس من الديور ديالهم وكيلقاو الارض عامره بالحوت. الناس ديال هذه المنطقه مولفين هذه الظاهره وما بقاوش كيتفاجئوا بها، وكيسميوها يوفيا دي بيسيز اللي كتعني بالاسبانيه الشتا ديال الحوت، وردوها عاده كيحتفلوا بها كل عام، كيجمعوا الحوت كيشويوه وكياكلوه. العلماء اللي مشاو للهندوراس في الثمانينات فسروا هذه الظاهره بالتورنادو المائي، واللي هي عاصفه كتطلع من البحيرات والانهار كتهز الماء ومع حتى الحوت وكتلوحوا من بعد على اليابسه. هذه الظاهره دابا تفسرات علميا، انما اللي كيبقى غريب فيها هو انها كتعاود كل عام في نفس البلاصه وفي نفس الوقت. ايوا شنو بان لك؟ واش هذه ظاهره بصح في شكل ولا غير صدفه؟ الحوت لقاو له تفسير منطقي، ولكن شنو بان لك الا قلت لك انه واحد النهار الطروفه ديال اللحم حتى هما طاحوا من السماء؟ هذه القصه وقعت سنه 1876 في ولايه كنتاكي، واحد النهار اللي كان عادي في قريه ديال اولمبيا سبرينغز. قبل ما يبداو الناس يشوفوا القطع ديال اللحم كيطيحوا من السماء على واحد الحقل، صحف كبيره بحال نيويورك تايمز وامريكان ساينتيفيك داروا مقالات طويله على هذا الحدث ونقلوا شهادات ديال الناس اللي قالوا ان القطع ديال اللحم كانت بصح كبيره، وكاين منها اللي كانت قد الكف ديال اليد اللي طاحت وغطات الارض على مساحه ديال 40 متر مربع، وانه كاين شي فضوليين اللي هزوها وذاقوها باش يعرفوا شنو هي. المنظر كان بصح في شكل الارض عامره بالقطع ديال اللحم اللي ما معروفش ديال من. التفسير العلمي بان من بعد من خداو العلماء عينات ديال داك اللحم ولقاو بانه بحال اللحم ديال الغزال او العود، وافترضوا انها جات يمكن بشي سرب ديال النسور اللي كانوا دايزين من تما. هاد الطيور ملي كياكلوا بزاف كيوليو ثقال وما كيبقاوش يقدروا يطيروا، وكيديروا واحد العمليه دفاعيه اللي معروفه عند العلماء ملي كيعاودوا يخرجوا اللحم من فمهم وكيتقياوه باش يخفوا الوزن ديالهم. الشيء اللي يمكن انه وقع في داك النهار ملي سرب كامل ديال النسور دار نفس الشيء فوق من داك القريه، تلقاو الناس راسهم في وسط النشطه ديال اللحم. قولي في التعاليق واش عمرك طاحت عليك شي حاجه في شكل من السماء، وشنو هي؟ الا كانت اول مره كتشوف فيها فيديو ديال الفضوليه ما تنساش تشترك في القناه وتفعل الجرس باش ديما يوصلك الجديد ديالي، وخلي لي كذلك في الكومنت اقتراحاتك المواضيع غريبه بغيتيني نهضر عليها في الفيديوهات اللي جايه. رجعوا دابا للفيديو ديالنا. منظر بحال هكا يمكن يجيب لك الضحك، انما كاين نوع اخر ديال الشتا اللي خلى الناس يشكوا حتى انها شي حاجه كطيح من الفضاء. الناس فاقوا في الصباح ولقاو الارض كلها مطيب بواحد الماده شفافه غريبه دايره بحال السلايم، جيلاتين طاح من السما. هاد الظاهره تسجلات في بزاف ديال البلايص من بريطانيا حتى الهند، وفي كل مره كيلقاو الارض عامره بهاد الماده اللي دايره بحال الجيل فوق من الاعشاب من بعد ما كدوز العواصف. الخيال الشعبي بدا كيربطها بالنجوم وسماوها ستار جيلي، بحال الا السما كتذوب شي حاجه وكتنزلها الارض. من يحلوا العلماء هاد الماده لقاو انها غالبا بقايا ديال البيض ديال الضفادع او اجزاء داخليه ديالهم بعد ما كتاكلهم الطيور، ولكن المشكل ان بزاف ديال الحالات ما بانش فيهم علاقه مع الضفادع، وكاين حتى اللي ربطوها بتجارب كيماويه او مواد طبيعيه كتلقى الغلاف الجوي، ومازال السبب ما محسومش. وانت شنو بان لك؟ واش هاد الجيلاتين بصح جاي من السما ولا غير شي حاجه اللي مازال ما فهموهاش البشر؟ كتب لينا الراي ديالك في التعليق. وإلا كان هاد الجيل مازال مدوخ الناس، اجيو نشوفوا كيفاش كرات جليديه عملاقه طاحت من السما بحال الصواريخ. سنة 2000 في إسبانيا السكان ديال ألميريا تصدموا بالطرف ديال الجليد كبار قد القوالب ديال السكر اللي كيطيحوا من السما بلا عاصفة بلا برد بلا حتى تفسير. الناس خرجوا مخلوعين وبداو كيشوفوا طرف ديال الجليد كيطيحوا بالجهد وكيتهرسوا على الأرض. هاد الكتل بقوة الجهد ديالها هرسات الطوموبيلات الطوبيسات وحتى السقوفات ديال الديور. ملي مشاو العلماء للمنطقة وجمعوا العينات وداروا لها التحليل لقاو أن داكشي اللي طاح بصح جليد، ولكن ماشي الجليد اللي كيجي من الغيام ديال العواصف. هادو كيتسموا ميغا كرايو ميتيورز، واللي هي ظاهرة نادرة بزاف اللي مازال ما مفهوماش 100%. حيت الغريب في هذه الظاهره هي ان هذا الجليد ما كيتشكلش في عواصف بحال التبرورين اللي كنعرفوا، وانما كيطيح في نهار عادي وشي مره حتى السما كتكون صافيه. التفسير ديال هذه الظاهره مازال ما محسومش، والعلماء كيفترضوا انه في الطبقات العليا ديال الجو كتكون كتل ديال الجليد بشكل غير مفهوم وكيكبروا قبل ما يطيحوا على الارض. حتى العلم كيعترف انه مازال شي ظواهر طبيعيه اللي ما قادرينش يفسروها لحد الان. ايوا شنو بان لك انت؟ هذه غير ظاهره طبيعيه ولا شي حاجه اخرى؟ خلي لي الراي ديالك في التعليق. وإلا كانت هاد الكتل دارت الرعب في الناس، تخيل معايا كيفاش كان المنظر في الهند ملي طاحت الشتا ديال الدم. النهار اللي طاحت الشتا ماشي شفافه انما حمراء بحال الدم، الحيوط تصبغوا، الناس تخلعوا، وكلشي بدا كيقول ياك ما هذه نهايه العالم. سنه 2001 في ولايه كيرلا بالهند تسجلت واحده من اغرب الظواهر الطبيعيه ملي طاحت الشتا حمراء باللون ديال الدم. هاد الظاهره بقات الاسابيع حتى بداو الناس كيقولوا انها علامه ربانيه. في
في الاول العلماء قالوا انه ممكن تكون غير غبره جايه من الصحراء ديال الجزيره العربيه، ولكن من بعد ما داروا تحاليل ديال العينات هاد الامطار لقاو ان السبب الحقيقي هي ابواغ ديال طحالب مجهريه سميتها ترينتيبوليا اللي كانت في الجو. هاد الكائنات اللي اللون ديالها احمر ملي تخلطات مع القطرات ديال الشتا صبغاتها وعطاتها داك المظهر ديال الدم. ظاهره غريبه ولكن منطقيه، وخا ان الشرح العلمي ديال هاد الشيء اللي وقع كيحيد الغموض، انما واخا هكاك الصوره كتبقى قويه، الشتا كطيح بحال الدم. من الحوت للحم حتى الشتا اللي حمرا بحال الدم، امثله كيبينوا لنا ان الطبيعه تقدر تخرج من السيناريو اللي موالفين عليه وتفاجئنا بشي حوايج في شكل. والسؤال اللي نقدروا نطرحوه هو واش هاد الظواهر غير صدفه نادره ولا علامات ديال اسرار كونيه اللي باقا مخبيه علينا؟ قول لي في التعليق شمن النوع ديال الشتا اللي صدمك اكثر، وما تنساش دير لايك، تشترك في القناه وتفعل الجرس باش ما تفلت حتى فيديو على اغرب مكان في العالم. فضوليين فضوليات، تهلاو.